السلام عليكم خوتي، ديروا لنا like واللي حاب يشترك في القناة مرحبا به خوتي. المهم نولوا الحكاية toujours تاع اتحاد العاصمة. D'après واش قريت دركا درك قال لك ينسحب. Bon، باينة هادي، باينين الاخرين وجههم مطلص. يرحم بابك، دوك نتايا في هذه الظروف كيفاش حتفرح وتطلع ومن بعد تلعب prochain tour و normal شو qualifié شو؟ ما كاش نزاهة. واحد يلعبوا sur هما بالخريطة ليك ما عندها حتى معنى لك. شو والله ما عندها حتى معنى لك في ال tricot. Jamais صرات، jamais صرات خريطة هكذا في التريكو. ودوك زعما كي يطلعوا يفرحوا، دوك تولي باينة اتحاد العاصمة. انا نقول لكم ماشي يلعبوا، وخرج هضرة قال لك ماشي يلعبوا officiel. تما هكذا يفرحوا ويقولوا بلي ربحنا، يعني والله العظيم.